يعطيكم العافية، مساء الخير، كيفكم؟ شو أخباركم؟ اليوم رح نحكي عن أنماط المتحولات. أنماط المتحولات من أكثر من نوع. في عنا أبرز الأنواع. في عنا أول نوع المعروف هو ال int. ال int بياخد 4 بايت. أو أول شي name، size، والحجم هذا تقريبا length. هلا الأول عنا ال integer. ال int بياخد حجمه 4 بايت، وبيبدأ من الأرقام اللي هي ناقص 120 27 إلى 120 28. النوع الثاني double، هذا حجمه بياخد 8 بايت، 8 بايت. كمان هذا بما انه 4 بيكون رقم ضخم، ماني حافظه صراحة. ال float كذلك، ال float بياخد 4 بايت. عندنا هو كمان يعني له أرقام محددة بس أكبر من ال integer، ما بنتذكر بالضبط شو الأرقام. أهم شي إحنا يهمنا ال size على الذاكرة بالرامات، لأنه بيحجز من الرامات 4 بايت، 8 بايت، و4 بايت. عندنا النمط char. char بياخد 1 بايت بس. عندنا النمط bool مثلا، عندنا النمط bool. نمط bool كمان بياخد 1 بايت، وكمان بيرجع true أو false. هلا عنا مثلا ما بدنا ناخذ الأرقام من ناقص، من ناقص للزائد، مثلا بدنا إياهم كلياتهم كاملين 255، يعني بس من يعني من الصفر بدنا أرقام من الصفر إلى مثلا 255، نمط integer مثلا. في هذا المتحول بياخد بس الأعداد الموجبة اللي هو اسمه unsigned، unsigned int مثلا، أو unsigned double مثلا. المهم بياخد الأعداد الموجبة، يعني unsigned double، يعني نكتب ال unsigned وبعد اسم المتحول. هذا بياخد الأرقام دائما كل شيء من الصفر فما فوق. يعني مثلا خلينا نجرب unsigned double مثلا. هلا إذا قلنا unsigned double أو int a يساوي -1. نحن بنعرف ال integer يعني بتاخد الأعداد اللي شايفين، ما أخذ، عم يقول في غلط. بينما إذا أعطيته مثلا cout A endl. أعطى خطأ. وكمان هون عندنا using namespace. هلا أعطانا أعلى قيمة ضمن ال integer، آخر رقم بياخده ال integer، تمام؟ آخر رقم. مثلا إذا حطينا هون مثلا double، تمام؟ شايفين يعني يا إما بيعطي غلط أو مثلا -1.1 ما بيعطي، يعني عم يقول لك إنه unsigned ما بياخد أرقام سالبة، كلهم موجب. هدول أغلب التوابع اللي معروفين حاليا، ويعطيكم العافية.